بعيدا عن اداء برشلونه السيء وخسارته امام جيرونا 2-1 وفقدان صداره الليغا لصالح ريال مدريد اللي هو اصلا سيء، بس التحكيم الاسباني لا اين؟ التحكيم الاسباني وين ماخذنا؟ خافير تيباس رئيس الاتحاد الاسباني والحكام وين ماخذينه بالدوري الاسباني؟ ليه جاي تخلون العالم تكره هذا الدوري؟ ليه جاي تخلون باقي الدوريات تصير احسن منكم؟ ما اعرف شنو هذا الاستقصاد ضد نادي برشلونه. مباراه اتلتيكو مدريد اخطاء تحكيميه خلاص قلنا تمام شي راح وانتهى. بهاي المباراه تخلي لي حكم هو اصلا اغلب مباريات اللي دار مع نادي برشلونه خسروا بها برشلونه وكلنا اخطاء تحكيميه، ترجع اليوم تخليه واخطاء تحكيميه واضحه وصريحه. انا ما جاي ادافع عن نادي برشلونه ولا ادافع عن فليك ولا عن اللاعبين اللي لحد الان ما تخطوا خساره اتلتيكو مدريد وبالهم يم دوري الابطال ويم مباراه اتلتيكو مدريد بياب كاس ملك اسبانيا. بس اكو لقطات تفرق. اللاعب الارجنتيني تشيفيريا قبلها بدقائق اعترض ديونغ وكان يستحق انذار ما انطى الحكم، وراها بدقائق بلقطه الهدف داس على رجل كوندي والكل شافه، خطا واضح وصريح حتى لاعبين برشلونه وقفوا لان هو داس على رجل اللاعب ومبينه فاول اصلا يستحق عليه انذار احمر مو اصفر. بس الحكم ولا شيء ولا كانه يشوف، كمل اللعبه هدف صالح جيرونا يا اخي ارجع للفار حتى للفار ما يرجع. فاني سؤالي انتم تردون تخربون الدوري؟ تردون تعطون الدوري ريال مدريد؟ خلص طلعوا بالاعلام وقولوا يابا احنا نريد نعطي الدوري صالح ريال مدريد، ماكو اي مشكله، خلي الفريق ينسحب يلعب لاعبين شباب وينتهي الموضوع، نركز على غير بطولات على دوري الابطال على كاس ملك ونعوف هاي البطوله. فما اعتقد انه من المنصف انه تعامل فريق بهذا الشيء، انه تحاربه بالتحكيم. يعني هو الفريق لا عنده انتقالات، لا يقدر تجيب لاعبين، سلم رواتب عالي وتضيف له تحكيم. الله يساعد برشلونه، والله الله يساعد برشلونه على هذا الدور القذر وعلى هذا التحكيم وعلى تيباس وعلى فريق مثل ريال مدريد يتحكم بالدوري. خساره مستحقه لنادي برشلونه. وارجع واقولها فليك اذا تبقى بهاي افكارك وهذا العناد مالتك راح تنقال من تدريب نادي برشلونه. وبنفس الوقت لامين يامال لاعب سيء سيء سيء، جاي احسه نسخه فينيسيوس الثاني بريال مدريد. لاعب اذا ما يتادب ويقعد بالاحتياط مره ومرتين وثلاثه صدقني ما راح يمشي عدل. اللاعب جاي يحس نفسه انه هو احسن لاعب بالعالم ليو ميسي مال العصر. استهتار واستخفاف ومراوغه بدون اي فائده، بدون اي فائده. لامين يامال، ليفاندوسكي، توريس، فيرمين لوبيز، يا اما ترجعون نفسكم يا اما فليك تشوف حل هاي اللاعبين ومشي هذا الموسم شلون ما كان، وبالصيفيه كلهم بيع حتى لامين يامال. احنا بعد ما نتحمل نشوف هاي اللاعبين يستهترون بشعار هذا النادي. مبروك لعشاق نادي جيرونا، مبروك لعشاق